صباح الخير. بعد إذنكم عايزة أطلب منكم طلب بسيط. يا ريت يا جماعة كلنا اللي نقدر يعني نحط أي علبة بلاستيك أو مثلا حتى قارورة المية اللي هي الكبيرة دي، نقصها نصين ونحطها جنب البيت ونملاها مية كل يوم، عشان أي كلب أو أي قطة معديين أو حتى الطير ينزل يشرب منها، وطبعا ده ليه ثواب عظيم عند ربنا. الحاجة التانية بعد إذنكم بالنسبة لبواقي الأكل بتاعتنا، يا ريت بدل ما نرميها في الزبالة، يا ريت يا جماعة ناخدها في كيس كده وننزل نأكلها للحيوانات اللي جنب بيتنا، أو لو في حد فينا ما فيش جنبه حيوانات جنب بيته، يا ريت يحطها في كيس لوحدها وهو بيرميها في باسكت الزبالة، عشان بس تبقى سهلة ليهم وهما بيدوروا في الزبالة، وما يتعوروش لو في أي حاجة بلاستيك أو أي حاجة إزاز ضمن الزبالة يعني. بعد إذنكم، ميرسي جدا ليكم.